أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتلقى آدم فتلقى آدم فتلقى آدم من ربه من ربه من ربه كلمات فتاب كلمات فتاب كلمات فتاب عليه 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 إنه إنه هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا قلنا اهبطوا قلنا اهبطوا منها جميعا منها جميعا منها جميعا فإما فإما يأتينكم مني يأتينكم مني يأتينكم مني هدى فمن تبع هدى فمن تبع
هدى فمن تبع هدايا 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 فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا هم يحزنون ولا هم يحزنون والذين كفروا والذين كفروا وكذبوا وكذبوا بآياتنا بآياتنا أولئك أولئك أصحاب النار أصحاب النار هم فيها خالدون هم فيها خالدون هم فيها خالدون